كيفاش تقضى في ميتوان باقل ثمن وكتوصلك السلعة ديالك في 24 ساعة. كندخلوا لميتوان وكنضغطوا على هاد اللعيبة، كنلقاو بزاف ديال les products باثمنه خاص. اي حاجة بغيتيها غتلقاها في هاد l'application، surtout الماكلة، الدجاج 5 كواي، الطوس 3 كواي، الليمون 8 كواي. المهم كاين بزاف هنا ديال اللعيبات رخاص، الحليب، كاين كلشي، كاين الخضره، كاين ال dessert، اي حاجة بغيتيها تلقاها في هاد l'application. غنتقدى داكشي اللي خاصني وغنتسنى 24 ساعة خوت. المهم من بعد 24 ساعة كنجي لهنايا كنلقى كاع les products هنايا. المهم كل واحد كيجي كياخذ ال product ديالو وكيمشي في حالاته، فهمتوني؟ donc الامن والامان في الشينوا. المهم ها هي السلعة ديالي، ها هي السلعة ديالي مكتوبة فيها هادي، فهمتوا؟ وكتلقى تما فريغو كيحطوا فيها اي حاجة، بحال الدجاج، بحال الزبده، بحال اي حاجة شريتيها. المهم كتلقاها ناضيه، ما تخسر ما والو واخا تكون معطل. وهكا كنكونوا تقدينا.